شتو هاد الوقت اخوتي اللي حنا عايشين فيه، خاصك تكون ولد الحرام مطرق باش تعيش مع هاد القوم هادو. اما واذا كنتي دريوش وتابع سوق راسك وولد الناس وكتحيد من المشاكل، كيحسبوك دمدومه، كيحسبوك واحد يعني يساوي لا شيء مع بنادم. ولكن ملي كتهضر معاه وتخرج معاه العيب كيقول هذا قبيح، هذا ماشي راجل، ما كناش كنتوقعوا منه هادشي. على قوم، على بشرية صاحبي، بشري في راسو ما تعرف واش في راسو الحجار ولا في راسو الشطاب ولا فين عايش وفين خالق. وباز على عباد الله، كاين بعض الحيوانات عندهم العقل على بعض الانسان اخوتي، حيوانات وعندهم العقل على بعض الانسان. بنادم يحط عليك ويتبعك، علاش؟ الله اعلم. شنو درتي له؟ الله اعلم. علاش حقد عليك وعلاش كرهك؟ الله اعلم. وشنو السر في ذلك؟ الله اعلم. كتسولو واش عندك معايا شي حاجة، كيقول ما عندي معاك والو. ايوا علاش تابعني وحقد عليا وحسدني؟ واش انا عندي شي حاجة وانت ما عندك شي؟ انا ما عندنا والو، عندنا غير الله سبحانه وتعالى. ما عندك علاش تحسدني او لا تتبعني او لا تحقد عليا. تفهمنا ياك؟ خصك تحاول اصاحبي، راه حنا في واحد الوقت صعيب اصاحبي، راه حنا في واحد الزمن الانسان خصو يولي غير كيفاش يسلك الامور ديالو ويسلك الوقت. هاد الوقت هذا ماشي د المشاكل ود العايب، هاد الوقت هذا خوتي ما كاينش بحال الطريق د الله. تبع الطريق د الله، ما تبقى حاضي بنادم وحاضي هادو وتجسس على هادو وتبع هذا وهضر في هذا وعمل المشاكل مع هذا مع هذا. اذا كيتسمى انتينا الثاني ديال الشيطان، يعني كتمثل يعني الدور ديال ابليس بصفة انسان. حاشا واش تكون انسان، راك انت شيطان كدور على الكرة الارضية بالوجه ديال الانسان. راه اللي انسان كيكون في قلبه الانسانية، ما كيكونش في قلبه الحقد والانانية والتكبر. راه اللي كيتكبر اصاحبي راه كيكبر على الزبالة، حاشا السامعين، هي اللي كتكبر. كل مرة كيجيو يخوفوا فيها، كل مرة كيجيو يخوفوا فيها حتى كتولي تجبل. اما حنا راه الانسان ضعيف، الله خلقنا ضعفاء، خلقنا شي متكبرين. عندك جوج ريال تكبر على واحد اخر درويش ما عندوش. هادي هي الحياة. ها الله كيقول ومن تواضع لله رفعه. ماشي عملتي شي جوج دريال كتبدا تبين على الدرويش وتنفخ صدرك وتبين عليه. اتقي الله يا اخي، اتقي الله، اتقي الله. راه كاين الموت، راه الموت ما كتعطيش الانسان شي قمقومه، الموت كتجي كتحصد عباد الله من الطرف. فهمتوني ياك؟ حنا بنادم مدمر اصاحبي، حنا مرونين مع هاد الحكومة ديالنا، كل نهار كيزيدوا لنا بحاجة ويدمروا لنا، زيد في الخضرة، زيد في الحوت، زيد في اللحم، زيد في الحاولي، زيد مصيبة الكحله، زيد في هادي، زيد في هادي. حنا ما كرهوش حتى حنا يزيدوا بينا شي تيرة وتزيد تكمل علينا بنادم اصاحبي بحالك بحالو قمقومه. اوا صاحبي الله ينعس الشيطان، كاع يجبرو غير اللي يعصبك، اما اللي يفرحك ويمشي يدخل عليك شوية السرور والله ما تلقاه، تلقاه غير اللي يمرضك ويطلع عليك الدم في هاد الدنيا. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا كنتمنى يوصل لك هاد ال message ابو قمقومه، يا الكالخ يا القمقومه. ايوا الخبر في راسك السي، وعندك دنساني، شوف فيا مزيان، تهلاو، بارطاجيو هاد الفيديو الاخوان، اللي عنده شي بغا يكلاشي شي واحد بارطاجي معاك هاد الفيديو هذا وسمعوا له، قول له اشرف يوم الدنيا وغدا الاخرة، وكما تدين تدان، وكاين الموت، الموت راه كتجبد بنادم من الطرف. كاين شي الله مريض ولا صحيح، او تكبر على الناس تخرج ديك الصدر، عيش راجل راك راحل صاحبي، وتهلاو.